يا علا، يا علا يا بنتي، لسه ما خلصتيش كل ده؟ ايوه يا ماما، حاضر جايه اهو. ايه يا ماما يا حبيبتي، مستعجله كده ليه؟ اتاخرتي عندي قوي يا علا، علشان تلحقي تروحي لبيتك وعيالك يا حبيبتي. انا خلصت يا حبيبتي كل حاجه وعملت لك الاكل كمان، ولو عايزاني احط لك تاكلي قبل ما امشي قولي لي يا ماما. لا يا حبيبتي، سيبي الاكل دلوقتي وانا ان شاء الله شويه كده لما اجوع هبقى اكل. المهم استني يا علا، عايزاكي. خير يا ماما، في ايه؟ خدي يا حبيبتي الفلوس دي. ايه الفلوس دي يا ماما وبتاعت ايه؟ بصي يا علا يا حبيبتي، دول 5000 جنيه، عايزاكي تشيلهم لي معاكي. طب وليه يا ماما ما تشيلهمش هنا؟ والله يا علا كل شويه عماله اسحب منهم فلوس، كانوا 7000 جنيه، فضلت اسحب فلوس لحد ما بقوا 5. وانا بصراحه خايفه اضيعهم هم كمان، وانت عارفه يا حبيبتي ان احنا داخلين على مواسم ومحتاجه حاجات كتير، لو فضلت اصرف منهم كده مش هعرف اجيب اي حاجه. فانا قلت بقى يا علا تاخديهم تشيليهم معاكي يا حبيبتي، ولما احتاجهم اخليكي تجيبهم لي. حاضر يا ماما، مفيش مشكله. يا حبيبتي، انت عارفه يا حبيبتي المواسم كل سنه وانت طيبه بتبقى عايزه مصاريف كتير. هو انت طيبه يا ماما ويديك الصحه والعافيه يا رب. ما انت يا ماما اللي ما شاء الله عليكي بتقعدي تشتري في حاجات كتير قوي. يا حبيبتي، ما هي المواسم كده بتحب الخير، وتحب بيتك يبقى مليان على طول. اي وقت حد يجيلك يا علا يلاقي بيتك مستور يا بنتي. اصل الستر ده حاجه جميله قوي يا علا من عند ربنا، وطول ما حد جاي لك بيتك ولاقي بيتك فيه خير يبقى ده الستر يا حبيبتي. والله بنتعلم منك يا امي، وطول عمرك صاحبه خير. وانا انسى اصحابي في الجامعه لما كانوا يجوا كانوا يقعدوا يحلفوا بحياتك، وكنت تقعدي تعملي لنا اكل وسندوتشات وحلويات. الاخرين كانوا بيحبوا يجوا عندنا هنا يا ماما على طول. ما هو بيت الكرم كده يا حبيبتي، الناس تحب تخشه. اصل الناس هتخش عند البخيل تعمل ايه؟ تعطش وتجوع؟ لا يا علا، وربنا بيحب الكرم يا حبيبتي. وانا عايزه على طول ان شاء الله ابقى اعزمكم وتيجوا تاكلوا عندي. حاضر يا حبيبتي. المهم انا اتاخرت قوي يا ماما، انا عماله اقول لك خلصي يا علا. يا نهار ابيض، ده محمود بيتصل، اكيد هيستعجلني. الو، ايوه يا محمود. هي يا علا انت اتأخرتي كده ليه؟ معلش يا حبيبي، كنت بعمل شويه حاجات كده لماما. طيب ماشي، بقي سلميلي عليها. محمود بيسلم عليك يا ماما. سلميلي عليه يا حبيبتي وقول له بقى تعالى يا محمود. بتقولك ابقى تعالى يا محمود. قولي لها ماشي حاضر هبقى اجيلها. على فكرة يا علا انا خلاص داخل عندها تحت البيت، يلا انزلي بقى عشان اوصلك. ايه ده، معقوله يا محمود جاي توصلني؟ انا قلت اختصر في الوقت شوية عشان العيال كمان ما يبقوش هناك في الشقة لوحدهم فترة كبيرة. انت عارفة ولادك اشقية يا علا. حاضر يا محمود، انا هنزلك على طول دلوقتي. مع السلامه. انا ماشيه يا حبيبتي، عايزه حاجه؟ لا يا حبيبتي سلامتك ما تحرمش منك. اي وقت بقى يا ماما تعوزي الفلوس قولي لي قبليها علشان اجيبهم لك على طول. ان شاء الله يا حبيبتي هكلمك في التليفون واقول لك هاتيهم معاكي يا علا وانت جايه. ماشي يا ماما، مع السلامه. مع السلامه يا بنتي. انت مش هتيجي تطلع معايا ولا ايه يا محمود؟ لا يا علا، ده انا متأخر على الشغل قوي، دول طلبوني من الصبح كذا مرة. طب خلاص، ربنا معاك. ماشي يا علا، لو عوزتي حاجة كلميني. ماشي تمام، مع السلامه. يا كارما، يا كريم، انتوا فين؟ ايوه يا ماما. ايه يا حبيبتي بتعملي انت واخوكي؟ كريم كان قاعد يلعب وفجأة كده لقيته نام. يا حبيبي، ما اكلتوش حاجة يا كارما؟ لا والله يا ماما، كنا سندوتش جبنة بس جعانين قوي. خلاص يا حبيبتي، انا هعمل لكم الاكل على طول. هغير بس هدومي. ماشي يا ماما. وانت يا كارما ما تصحيش اخوكي لحد ما اخلص الاكل، وبعدين انا اللي هخش اصحيه. ماشي يا ماما. يلا يا حبيبتي خشي جوه. اول حاجة اعملها ادخل اشيل الفلوس بتاعت ماما دي، لحسن انسى وتقع مني، وانا عارفة نفسي هجدع واحدة توقع الفلوس. هشيلهم فين؟ عايزة كمان اشيلهم بعيد عن ايد العيال، دول كل حاجة لاعبين فيها، حتى دراج المطبخ مش سايبينها في حالها. ايوه، انا احسن حاجة اشيلهم تحت المرتبة، هما مش هيقدروا يشيلوا المرتبة. ولا بلاش، اشيلهم تحت المخدة احسن. بس كده كده بقى محدش يقدر يوصل لهم. اما اغير هدومي بسرعة اعمل لهم الاكل، لان اكيد محمود كمان مش هيتأخر شوية كده وهيجي على طول، انا عارفاه. يا علا يا علا انت فين؟ يا علا دي ايه اللي جرالها، ما بقتش بتسمع ولا ايه؟ يا علا يا علا. ايه يا محمود، في ايه عمال تزعق ليه كده؟ بقالي كتير عمال انده عليك يا علا وانت ولا هنا. ماشي معلش، فاتحة الحنفية ومش سامعاك. طب خلاص خلاص، عملتي الاكل؟ يا محمود عملته. طب بسرعه على ما اغير هدومي الاقيكي في ثانيه حطيتي لي الاكل. انا مش قادر، انا ما فطرتش. طب وما فطرتش ليه يا محمود؟ انت هتفتحي لي تحيه يا علا؟ ما لقيتش حته افطر فيها. المهم بسرعه حضري الاكل. حاضر من عينيا، غير هدومك وهتلاقي الاكل جاهز. يا ساتر عليكي يا علا، لازم تفتحي لي تحقيق. ما فطرتش ليه، ما اكلتش ليه؟ وانا هاجي احكي لك قصه حياتي. والله العظيم ما قادر، كان يوم تعب قوي النهارده. انا بقول بقى ريح شويه على بال ما علا تحضر لي الاكل. بس انا عارفه علا دي نيه، قالت لي خلصت الاكل بس بعد ساعه هتحطه لي. اما اطلع انام. ايه ده؟ ايه اللي انا شايفه تحت المخده ده؟ يا نهار ابيض، ايه الفلوس دي كلها؟ يا ترى الفلوس دي واخداها مني ولا ايه يا علا؟ يا علا انت يا ست هانم. ايه يا محمود، خير في إيه؟ انت مش قلت لي حضري لي الاكل؟ ايه ده، انت جبت الفلوس دي منين؟ انا شايلهم تحت المخده. تقدري تقولي لي يا هانم الفلوس دي بتاعت مين؟
اكيد بتاعتي طبعا يا علا اللي بتخنصريها من ورايا. اللي انت بتقوله ده فلوس ايه اللي بخنصرها من وراك؟ هو انت عمرك سبت فلوس في البيت؟ بعدين الفلوس اللي انت بتسيبها على قد الاكله اللي انا بجيبها. طب فلوس مين دي يا علا؟ دي فلوس ماما يا محمود، اديتهاني وقالت لي اشيلها معايا عشان لما المواسم تدخل تعرف تجيب شويه حاجات، عشان هي بتصرف منهم على طول وبيضيعوا منها. يعني الفلوس دي بتاعت مامتك. ايوه يا محمود بتاعت ماما. ما قلتليش ليه عليها يا ست علا؟ انا عارف انت ما قلتليش ليه، ما هو جوزك حرامي. ايه ده؟ ايه اللي انت بتقوله ده؟ لا طبعا انا ما قصدتش كده خالص. ولا تقصدي عادي؟ ما انا فعلا حرامي، لو عرفتيني مكانهم هاخدهم احطهم في جيبي. هي يا محمود دي هي لسه مديهم لي الصبح وانا كنت عندها، وانت وصلتني تحت البيت ومشيت ورحت على شغلك وانا ما لحقتش اقول لك، ودلوقتي اول ما دخلت لقيتك بتندهلي. اللي يخليك يا حبيبتي شايلاهم بالطريقه ديت وما قلتليش، يبقى انت شاكه فيا ان انا هاخدهم. لا والله العظيم ما قصدي. والله قصدك، ما انت تلاقيكي فاكره نفسك عايشه مع واحد حرامي. يا محمود هو انت ناسي ان احنا معانا ولاد ولا ايه؟ انا كل اللي همي ان هم ما يجوش يلعبوا في الاوضه فيلاقوهم يلعبوا بيهم، ولا يرموهم في اي مكان وخلاص. وبعدين انت ادرى حد بولادك، ده انا وانا عند ماما قلت لي انزلي عشان ما نسيبهمش لوحدهم عشان اشقيه. دلوقتي نسيت الكلام اللي انت قلته لي. خلاص بقى يا علا، خلاص ما تضايقنيش وتطلعي مبررات، خلاص انا كده عرفتك خلاص يا علا. والله العظيم يا محمود ما قصدي، عامه حقك عليا، ما تزعلش مني لو انا نسيت اقول لك. خدي الفلوس اهي، وبقيت طمني يا علا، جوزك مش حرامي ومش هيمد ايده على حاجه. يا محمود بالله عليك حقك عليا، والله العظيم ما قصدي. وبعدين تحاسبني لو عدى وقت كتير وهي مديهم لي، لكن ده لسه النهارده، يعني الموضوع ما بقالوش كتير ولا حاجه. انت بس اللي فهمت الموضوع غلط. خلاص يا علا، خلاص انتهينا. يعني خلاص مش زعلان مني؟ خلاص يا علا قلتلك انتهينا. ما انا حضرت لك الاكل، يلا عشان تاكل. لا يا علا ماليش نفس. لا والله العظيم يا محمود لازم تاكل، لو ما اكلتش هعرف ان انت لسه كده زعلان مني. خلاص يا علا مش هخرج اكل. ما تزعلش بقى. خلاص والله مش زعلان. طب اضحك بقى يا محمود. خلاص يا علا مش زعلان بقى. كده اتاكدت ان انت مش زعلان، يلا بقى عشان تاكل، انا عامله لك احلى اكل النهارده. ماشي يا ستي لما نشوف. ايه ده محمود، كويس ان انا شفته. يا محمود. ايه ده مصطفى، ازيك عامل ايه؟ الحمد لله يا محمود، استنيتك تتصل بيا ما اتصلتش يعني. لا والله يا حبيبي كنت هتصل بيك. طب امال هتجيب لي الفلوس امتى؟ معلش يا مصطفى انا ما اتاخرتش عليك كتير يعني. لا ازاي ما اتاخرتش عليا؟ انت قلت لي هات 500 جنيه لمده يومين والوقت عدى اسبوعين. طب وايه يعني يا مصطفى؟ هو ايه اللي عدى اسبوعين؟ طب الحمد لله اني ما عداش شهرين. لا بعد اذنك يا محمود انا محتاج الفلوس دي قوي. طيب حاضر اصبر عليا لما اقبض هديهم لك. لا لسه فين على ما تقبض. معلش يا محمود انا محتاج الفلوس. استغفر الله العظيم يا رب. حاضر يا مصطفى حاضر. ماشي هرن عليك بالليل تكون حضرتهم ونتقابل على القهوه وتديهم لي. ان شاء الله ان شاء الله يا مصطفى. لا حول ولا قوه الا بالله، الواحد لما يجي يستلف فلوس من حد يبقى بيتكلم بمنتهى الذوق، على عكس بقى لما الواحد يطلب حقه يبقى متضايق ان انا طلبت منه، مع ان المفروض يشيلها لي جميله عشان فكيت زنقته. يلا من هنا بالليل يحلها ربنا. استغفر الله العظيم يا رب على الناس اللي ما بتصبرش دي. يا علا يا علا. هي يا محمود خير في ايه؟ جرى ايه يا علا، في ايه؟ هو انا كل ما انده عليكي تقولي خير في ايه؟ انا مش قصدي يا محمود، انا كمني حاسه ان انت بتزعق كده وانت بتنادي. اصل انا متضايق شويه يا علا. ليه يا محمود خير، متضايق من ايه؟ سيبك بس يا علا من الكلام ده دلوقتي، معكيش 500 جنيه؟ 500 جنيه؟ لا والله يا محمود ما معيش، اخر فلوس كانت متبقيه من المصروف اشتريت بيها حاجات للبيت عشان محتاجش اشتري حاجه الايام الجايه، وانا عارفه ان انت لسه شويه على ما تقبض، ويا دوبك اللي معايا حوالي كده 90 جنيه امشي نفسي بيهم. شوفي بس يا علا، شوفي بس معاكي فلوس. بقول لك منين يا محمود، منين ما معيش؟ من فلوس مامتك يا علا. وعلى فكره انا هبقى اديها لك، مش هاكلها عليكم ولا حاجه. لا طبعا ما ينفعش. ما ينفعش؟ ما ينفعش ليه بقى ان شاء الله؟ الفلوس مش بتاعتي، وانت نفسك عارف حاجه زي كده، الفلوس بتاعت امي، وبعدين اي وقت ممكن تتصل بيا وتقولي هاتيهم، ساعتها بقى انا اعمل ايه؟ وبعدين انت عارف ان الفلوس دي امانه، وانا ما اقدرش امد ايدي على الامانه. هو ده اللي انا قلته، ان انت كنت مخبيه الفلوس مني علشان خايفه اخد حاجه وامد ايدي على حاجه. هو في ايه يا محمود، هو انت عايز تعمل مشكله وخلاص؟ على فكره يا محمود انا امبارح اعتذرت لك وتاسفت لك. وبعدين يا محمود تعالى هنا، انت زعلان من ايه بالظبط؟ حاسه ان انت واخد الموضوع على نفسك قوي. هو انت زعلان ان امي شايله معايا فلوس، ولا زعلان ان انا ما قلتلكش؟ الاتنين يا علا الاتنين. واجب عليكي اول ما اقولك ان انا محتاج حاجه تدهاني. هديك الحاجه دي لو بتاعتي، لكن انا مملكش اي حاجه، وانت عارف كويس. لا ما انت لو واحده اصيله تتصلي بمامتك عادي جدا وتقولي لها يا ماما احنا استلفنا 500 جنيه منك وان شاء الله هنرجعهم لك اول الشهر. لكن انت بقى ما ينفعش تعملي كده، عايزه تقنعيني امانه ومش امانه. تقدر تقولي يا محمود انت عايز الفلوس دي ليه؟ كنت سالفهم من واحد وعايزه اديهم له. وانت تستلف ليه منه اصلا؟ هو انت نسيتي ان التليفون بتاعي اتسرق وكنت عايزه اكمل واجيب تليفون؟ كان فاضل لي على حق التليفون الجديد 500 جنيه استلفتهم من واحد صاحبي جنبنا هنا. حلو قوي اللي انت بتقوله ده، انا ذنبي ايه بقى في كل اللي انت بتقوله؟
ولو امي ما كانتش ادتني الفلوس كنت انت هتتصرف منين؟ طب مش يمكن ربنا عمل كده وخلاها ادتك الفلوس عشان تشيليها هنا عشان اخد منها؟ لا طبعا، بس كانت هي اديتهم لي عشان ايديها ما تتمدش عليهم ويفضلوا صحاح زي ما هم. اقوم انا بقى اللي مدي ايدي عليهم؟ لا يا محمود معلش، روح استلف من اي حد، استلف من اخوك، استلف من مامتك، استلف من اي حد وسدد له، وبعد كده ابقى سدد للتاني. يخس عليكي، والله ما تستاهلي اللقمه اللي انا باكلها لك. ايه ده، انت بتعايرني يا محمود؟ ايوه عايرك وعايرك ونص كمان، عشان انت طلعتي مش اصيله. بدل ما تقولي لي ما تستلفش حاجه يا محمود من بره، انا اللي اتصدر واجيب لك. طلعتي ما شاء الله عليكي زي قلتك، كل اللي همك ما تاخديش حاجه من فلوس امك، مع ان انا لو اتصلت بامك نفسها هتسلفني. اكيد هتسلفك وهتديك علشان هتتكسف منك وهتتحرج وهتقول مش مهم، لكن انا عارفه امي ان هي شايله الفلوس دي عشان خاطر المواسم، وانت اول واحد بتتعزم عندها هناك، وبتاكل بدل اليوم 2 و3 و10 كمان، وكل سنه تقول لي والله مامتك شالت عننا كتير، ولا نسيتي الكلام بتاعك؟ طب اقول لك على حاجه حلوه يا علا، تعرفي ما تكلمينيش خالص، اعتبريني مش معاكي في البيت، وانا هعتبرك كده برضه، مش عايز لا اكلمك ولا اشوفك خالص. طب ليه كل ده ليه تنكد علينا كده؟ يا عم اعتبر الفلوس دي مش بتاعتي، او اقول لك على حل تاني، انا هروح النهارده ارجع الفلوس لماما واعتبرها مش موجوده، وما تزعلش نفسك يا محمود. موجوده مش موجوده ما تكلمنيش وخلاص، وده اخر كلام عندي. لا حول ولا قوه الا بالله، هو انا لا اديك الفلوس يا اما تخاصمني وتزعق لي، وبعدين انت مش من حقك تتخانق معايا لانها مش فلوسك اصلا ولا حاجه تخصك، انا قلت لها من اول شيلهم عندك. هعمل ايه بس يا رب دلوقتي؟ بابا بقولك ايه، خير يا كارما، عايزه ايه؟ كنت عايزه فلوس الدرس يا بابا، وكمان عايزه كشاكيل وحاجات جديده. لا يا حبيبتي معيش دلوقتي والله. طب وبعدين يا بابا، انا كل يوم الميس بتنده على الاسامي، هو تقريبا ما بتندهش على حد غيري انا عشان انا الوحيده اللي لسه ما دفعتش. هو انا بقولك معيش يا كارما، اول ما هيجيني فلوس هديها لك. طب وانا اعمل ايه يا بابا؟ معلش يا بنتي، ما هي في ناس هنا ما عندهاش احساس، ولو كان عندهم احساس كانوا حسوا ببيتهم وعيالهم وكانوا فكوا ازمه، لكن عشان هم انانيين وما بيحبوش غير نفسهم عاملين فينا كده. انت قصدك على مين يا محمود؟ خلاص انا داخله جوه. قصدي على اللي قصدي عليه، انت مالك؟ لا، انت من امبارح عمال تتكلم كلام كده مع العيال عليا، وهتفتكر ان انا مش ملاحظه. عيب لما تتكلم كده مع اطفال عليا، انا مهما كان امهم ليه توحش صورتي قدامهم؟ علشان انت صورتك وحشه اصلا، وانا لسه هوحشها؟ ده انت مش هاين عليك تفكي ازمتي. محمود انت قبضت المرتب ومع ذلك انا ما شفتش منه حاجه الشهر ده، وانت اللي عمال تجيب حاجه الاكل بنفسك. وبعد كده هو ده النظام، مش هديكي فلوس في ايدك يا علا. ليه وكل ده عشان ايه؟ عشان حافظت على الامانه؟ امانه ايه يا ام امانه؟ انت هتعملي لي نفسك شيخه؟ بقولك ايه يا علا، انا فاهمك كويس قوي، والدليل ان انت كنت مخبيه الفلوس تحت المخده. والله ما كنت مخبياهم وحلفت لك، بس انت اللي في دماغك حاجه تانية وعايز تغلطني باي طريقه. استنى يا محمود، ماما بتتصل. الو، ايوه يا ماما. ايوه يا علا يا بنتي، عامله ايه؟ الحمد لله يا حبيبتي انا كويسه، انت عامله ايه؟ ما بتجيش ليه يا علا؟ هجيلك يا حبيبتي، بخلص بس حاجات في البيت وان شاء الله هجيلك. طب بقولك يا علا، هاتيلي الفلوس معاكي يا حبيبتي عشان خالتي الجايه وجايبه لي فراخ وحاجات وعايزه احاسبها عليهم. حاضر يا ماما من عينيا. وكمان قايله للست اللي بتبيع زبده تجيب لي، لو انت عايزه يا علا قولي لي اجيب لك معايا يا حبيبتي. هلا يا ماما والله محمود جايب لي كل حاجه، ربنا يخليهولك يا حبيبتي ويرزقه برزقكم، ربنا يخليكي يا حبيبتي. حاضر من عينيا، انا اخر النهار ان شاء الله هجيب الفلوس واجيلك. ماشي يا علا، مع السلامه. مع السلامه يا ماما. ها هو يا محمود، صدقت انها في اي وقت ممكن تطلب الفلوس؟ جميل قوي الفيلم اللي انت عاملاه انت وامك ده. فيلم ايه يا محمود اللي انت بتتكلم عليه؟ اوعي تفتكري ان انا عبيط يا علا، انت اتصلتي بامك واتفقتي معاها انها تكلمك وتطلب الفلوس وتتصل بيكي كمان وانا موجود هنا. والله العظيم ابدا ما حصل، دي هي اللي متصله بيا بنفسها، وبعدين انت سامعها وهي بتقول ان خالتي جات لها وجايبه لها حاجات. يا سلام، هو ده الدليل بقى. محمود انا حاسه ان انت عايز تتخانق معايا وخلاص. بص يا محمود، انا اخر النهار هروح اودي الفلوس لامي، واعتبر الفلوس دي كلها مش موجوده من الاول، هو وريني ساعتها هتتصرف ازاي. دي حتى لما قالت لي اجيب لك زبده قلت لها لا محمود جايب لي كل حاجه، ما لفتش نظرك خالص، ما اتكسفتش، ما قلتش مراتي اصيله عشان انت اصلا ما جبتش اي حاجه، وبطلعك قدام الدنيا كلها ان انت جبت. عايز مني تاني ايه اكتر من كده؟ عايزني اديك حقي مش حقك؟ لا يا محمود، عشان لو انت شايل معايا امانه عمري ما هفرط فيها واروح اديها لامي. وليه ما تيجي تعتبر كده ان انت شايل معايا حاجه وان انا اديت لها، انت هتسكت؟ هسكت عشان انا اصيل يا علا. والله العظيم ابدا مش هتسكت. هو انا عبيت عنك يا محمود اللي خلاك عايرت مراتك على اللقمه هتدي امها فلوس؟ ما اعتقدش اللي انت بتقوله ده يا محمود. عامه الفيلم اللي انتوا عملتوه عادي ما يخلش عليا، وروحي اديها الفلوس مش فارقين معايا، بس زي ما قلت لك ما تتكلميش معايا خالص، وانت في حالك وانا في حالي. طب ما انا كنت في حالي وما بتكلمش عليك مع العيال حاجه وحشه، انت اللي بتتكلم معاهم عليا. انا حر، انت مش هتمنعيني اعمل اللي انا عايزه، وعامه انا نسيب لك البيت كله ونازل، واوعي تفكري تتصلي بيا.
عشان حتى لو اتصلتي مش هرد عليكي. ايه ده؟ هو في ايه؟ هو بيعمل كده ليه؟ الفلوس دي مش بتاعته. والله العظيم ولا انا قلت لامي تتصل ولا اي حاجه، هي اللي اتصلت ومحتاجه الفلوس. محمود عمل كل ده معايا واتخانق معايا عشان لما يطلب منه فلوس انا اتكسف واديله، بس انا استحاله اديله حاجه حد شايلها معايا. انا عايزه اعرف رايكم، انا فعلا غلطانه وفعلا قلت القصه زي ما هو بيقول؟ يعني المفروض كنت اديت له وقلت لماما ان هو كان مزنوق فيهم، ولا كنت عملت ايه بالظبط؟ انا عارفه محمود لما بيستلف حاجه بيبقى صعب عليه قوي يردها. بجد انا مش عارفه اعمل ايه، واللي مضايقني اكتر الكلام اللي بيقولوا عليا للعيال في الرايحه والجايه، عمال يقول كلام عليا وحش وانا مش برد عليه خالص. بالله عليكم قولوا لي اعمل ايه واتصرف ازاي. والله العظيم يا علا الله يكون في عونك. انت عارفه يا علا ايه اللي زعلني؟ ان انت قلتي لمامتك ان هو مكفيك وجايب لك كل حاجه، وبالرغم من كده ما قدرش حاجه زي كده وتخطاها عادي، وكل اللي همه انه ياخد فلوس من فلوس مامتك. لا يا علا ما تديلوش حاجه، وكويس ان مامتك طلبت الفلوس قدامه. هو مش مصدق وطبعا فاكركم ان انتم متفقين مع بعض، بس مش مهم. المهم ان الفلوس ترجع كلها لمامتك، عشان هو لما شاف الفلوس يا علا طمع فيها، وللاسف نسي ان دي امانه وعينيه راحت عليها. والمره دي يستلف 500، الله اعلم المره الجايه ياخد كام. وانت على حد يقولك يا علا ان هو بيدفع بصعوبه شويه، وزي ما راح استلف لوحده من غير ما يقولك يسدد برضك من غير ما يقولك. والله يا جماعه بستغرب قوي الراجل اللي بيشايل مراته هم مش بتاعها خالص. يعني انت رحت استلفت فلوس او عندك مشاكل في شغلك او غيره او غيره، ليه تحملها هي مسؤوليه الهم ده؟ ليه تحملها مسؤوليه نكدك؟ انت ممكن تحكي لها وتقف جنبك حتى لو بالكلمه الحلوه، بس انت تقدر حاجه زي كده، مش ترجع بعد كده تحسسها ان هي سبب المشكله، وان هي المفروض تقف جنبك وتبيع حاجه او تستلف عشان تسدد لك حاجتك. صدقوني المواقف الحلوه احسن من مليون فلوس. هو الله يعينك يا علا عليه. هو عامه يا حبيبتي انت هتسمعي راي المتابعين، هيقولوا لك تعملي معاه ايه وتتصرفي ازاي، عشان انت كمان خايفه ان هو ينكد عليكم على المواسم اللي داخله. ربنا معاكي يا حبيبتي ويصلح حالكم يا رب. وفي النهايه لو عجبكم الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناه واللايك الجميل وتعليقاتكم الحلوه قوي اللي بتفرحني، وبالله عليكم ما ننساش اللايك والتعليق الجميل علشان دي الحاجه الوحيده اللي بترفع الفيديو، وان شاء الله القناه تكبر وتكبر بيكم يا احلى عيله في الدنيا. وفي الاخر عايزين كلنا نصلي على الرسول عليه افضل الصلاه والسلام، علشان دي الحاجه الحلوه والحسنه اللي هتقعد لي وتقعد لكم ان شاء الله.